السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات الطلاب والطالبات، مرحبا بكم من جديد. إذا نكملوا على التمرين اللي بديناه، يعني بعد ما حسبنا لو ريزولتا فيسكال في لا ديرنيير فيديو. يعني شفنا الطريقة فاش كيدوز الباساج، يعني حسبنا لو ريزولتا فيسكال اللي كاينه فيه 447,500. دابا غادي نمروا باش نحسبوا لا ليكيداسيون دو لامبو اللي كيتكون من ثلاثه ديال المراحل. اول مرحله هو اننا كنحسبوا لي ستيوريك، ثم كنحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال، ثم كنحسبوا يعني ليس دو ولا لامبو دو. اذا في ليكيداسيون دو لامبو غادي نبداو بلي ستيوريك. لي ستيوريك اللي كيساوي لو ريزولتا فيسكال فوا لوطو. لو ريزولتا فيسكال هي الريزولتا اللي لقيناها من قبل اللي كتساوي 447,500 فوا لوطو. هاد لوطو هذا كيتختلف على حسب هاد الريزولتا فيسكال اش مطرونش فاش كاين. الا جاب الله عندنا لو ريزولتا فيسكال قل من 300,000 درهم فالطو كيولي 10%. عندما ما بين 300,000 درهم و 1 مليون كيولي 20%. كاين لو ريزولتا فيسكال ما بين 1 مليون و 5 مليون كيولي 30%. عندنا لو ريزولتا فيسكال اكثر من 5 مليون درهم كيولي 31%. وبالنسبه للطو ديال 27% فهو كيخص يعني لي زيتابليسمون دو كريدي، لي زورغانيزم اسيميلي بحال لي بنك، بحال بنك المغرب، بحال لي سوسيتي داسيغونس، لا سوسيتي دو رياسيغونس اكسيتيرا. ولكن حنا في هذا الاكزرسيس هذا يعني دائما راه خدامين ديما على نفس الاكزرسيس لا سوسيتي كوبا. داكوغ، يعني واحد الاكزرسيس غادي ندوزو فيه كاع المراحل حتى اخر مرحله ديال لا ريغولاريزاسيون ديال لامبو. يعني غادي نخدموا عليه كاع جميع المراحل باش يعني كتحسب لامبو سور لا سوسيتي. دونك حنا في هذا الاكزرسيس هذا عندنا الريزولتا فيسكال كتساوي 447,500. كنشوفوا اش من طرونش فاش كاينه. دونك هي كاينه في لو طرونش ديال 20%. كناخذ الريزولتا فيسكال كنضربها في 20% كتعطينا واحد المونطون ديال 37,500. داكوغ، اذا هذا هو لي هيستوريك درناه بلون مغاير لاننا غنحتاجوه من بعد. الحاجه الثانيه اللي غندوزو ليها هي اننا غادي نحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال. لا كوتيزاسيون مينيمال اش كتساوي الشيفر دافير plus les produits accessoires plus les produits financiers plus les subventions ils ont reçu fois l'auto. لو شيفر دافير اش هو لو شيفر دافير؟ لانها سنفرقوا نديروا دي زيكزامبل باش ما يدخلش لينا يعني لو شيفر دافير مع لي برودوي اكسيسوار. نشرحوا كل حاجه ونعطيو الامثله فيها. مثلا في لو شيفر ملي كنقولوا الشيفر دافير ديال واحد لونتربريز هما داك الارباح اللي حققتهم في لاكتيفيتي برينسيبال تاعها، يعني في النشاط الرئيسي ديالها. مثلا واحد لونتربريز كدير اشا اي فوند مارشانديز. داكوغ، دونك لي شيفر دافير تاعها غادي يكون كاع غادي يكون يعني دوك المبيعات، داكشي دوك الارباح اللي حققت في البيع ديال داكشي اللي شراتو. مثلا كدير اشا اي فوند ديال مثلا ديال لي برودوي اليمونتير مثلا، فكاع الارباح فالشيفر دافير ديالها كيتعتبر داكشي اللي ربحاتو في البيع ديال دوك لي برودوي اللي شراتهم، يكونوا نفس لي برودوي. داكوغ، ولا مثلا بريسيون سيرفيس، شي سوسيتي كدير ان سيرفيس معين. داكوغ، دونك الشيفر دافير تاعها غيكون دوك الارباح اللي حققت في داك السيرفيس اللي كدير بالضبط. داكوغ، باش ما يتخلطوش بين الامور. ما يمكنش واحد لونتربريز يعني كدير اشا اي فونت دير كذلك بريستاسيون سيرفيس. دونك هنا خاص الشيفر دافير نديرو بالضبط شنو عندها. ولي برودوي اكسيسوار، في لي برودوي اكسيسوار فهما دوك الارباح اللي كتحققهم ولكن ما عندهاش علاقه مع لاكتيفيتي برينسيبال تاعها. مثلا واحد لونتربريز يعني كدير فوند ديال المارشانديز، وملي كتبيع لشي كليان كدير له مثلا ترونسبور وكتحسب عليه الترونسبور. داكو، دونك دوك الارباح اللي ربحتهم في داك الترونسبور فهما كيتعتبروا دو برودوي اكسيسوار. مثال اخر، مثلا شي اونتربريز عندها واحد شي اونتروبو، داكو، ولا شي اتولي كتكريه، وداك الارباح اللي كتحقق من داك الكرا ديال داك لونتروبو ولا ديال داك لاتولي مثلا فكيتعتبر كوم ان برودوي اكسيسوار. داكو، باش نضبطوا الامور مزيان. وبالنسبه لي برودوي فينانسي راه باينين بحال لي تيتر دو بارتيسيباسيون اكسيتيرا. هاد لي برودوي فينانسي ما ندخلوش معاهم لي ديفيدوند. داكوغ، يعني ملي كيكون عندنا لي برودوي فينانسي خص نقسم منهم لي ديفيدوند. علاش؟ لانه كيتقطع عليهم واحد لو غوتوني على السورس، يعني بحال الا عاود حسبناهم هنا بحال كيتعتبر واحد دوبل امبوزيسيون. داكوغ،
دونك خاصنا نحيدوهم، ما كان علاش نعاودو يعني نحسبوهم. دونك كناخدو لي برودوي فينونسي كنقصو منهم لي ديفيدوند. وحاجه اخرى هما لي سوبفونسيون اي دون روسي، يعني هما الهبات والمساعدات اللي كتلقاهم لونتربريز فوا لوطو. هاد لوطو هذا فيعني كاينين 3 ديال لوطو، كاين 0.25%، كاين 0.5 وكاين 6%. ولكن حنا لوطو نورمال باش كنخدمو في لا كوتيزاسيون مينيمال هو 0.5%. بالنسبه ل 6% 0.25% راه غادي نشوفوهم يعني ان شاء الله في لي فيديو ديال لامبو سور لو ريفوني، هما يعني كيتعلقوا بلي بيرسون فيزيك. ولكن هنا في لامبو سور لو سوسيتي فغالبا ما كنخدموا بلوطو نورمال ديال 0.5%. عندنا الملاحظات الاخرين هنا هما انه لو مونطون دو لا كوتيزاسيون مينيمال la cotisation minimale ne peut être en tout cas inférieure à 3000 pour les personnes morales et 1500 pour les personnes physiques. ملي كنحسبوا هاد لا كوتيزاسيون مينيمال كتعطينا واحد المونطون، مثلا عطاتنا واحد المونطون ديال 2000 فكاين لو مينيموم ديال لا كوتيزاسيون مينيمال اللي هو 3000. داكوغ. حتى مثلا حسبنا مثلا فرضا اننا درنا واحد اكزرسيس عندنا واحد ديفيسيت وحسبنا لا كوتيزاسيون مينيمال مثلا اللي قلنا فيها 2500 درهم، فالمونطون اللي غادي نخلصوه هو 3000 لانه لو مينيموم اللي غادي نخلصوه. داكوغ. و 1500 درهم بالنسبه لي بيرسون فيزيك اللي باقي غادي نشوفوه ان شاء الله. ملاحظه اخرى هو انه لا كوتيزاسيون مينيمال ني با دو بار لي نوفيل سوسيتي بوندون لي 3 بروميير اكزرسيس exercice la date du début de l'exploitation. يعني l'entreprise كتكون معفيه لمده يعني 3 سنوات، يعني من لا دات ديال ديبي ديال ليكسبلوطاسيون، يعني التاريخ فاش بدات النشاط تاعها. اذا نطبقوا هذا الشيء على نفس ليكزرسيس تاعنا، يعني لونتربريز كوبا، يعني غادي نحسبوا ليها لا كوتيزاسيون مينيمال تاعها. هما لي دوني، يعني الشيفر دافير عندها 3,500,000 درهم، عندنا لي برودوي اكسسوار ديال 250,000 درهم، لي برودوي فينونسيير 30,000 درهم اللي فيهم 12,000 درهم ديال لي ديفيدوند، وعندنا لي سوبفونسيون روسي ديال 15,000. داكور. دونك غادي نحطوا لا غولاسيون هي هذه. دونك كنحطوا الشيفر دافير، برودوي اكسسوار، برودوي فينونسيير، هاد 30,000 درهم اللي كنقصوا منها 12,000 درهم فكتعطينا 18,000 درهم، وكنزيدوا لها 15,000 درهم ديال لي سوبفونسيون، وكنضربوا في لوطو ديال لوطو نورمال ديال اللي هو 0.5%. دونك كنحصلوا على لا كوتيزاسيون مينيمال كتساوي 18,915 درهم. دونك كذلك هذا المونطون كنديروه يعني درتو بلون مغاير لانه كذلك غادي نحتاجوه. داكوغ. دونك لقينا ليس تيوريك كيساوي 87,500 ولقينا باللي لا كوتيزاسيون مينيمال كتساوي 18,915. دابا غادي نجيو لاخر مرحله في ليكيداسيون دو لامبو اللي هي نحسبوا ليس دو ولا لامبو دو. دونك كنخدموا ديما على ليكزامبل ديال لونتربريز كوبا. اول حاجه كنديروها هو اننا كنحطوا لا كوتيزاسيون مينيمال مع يعني ليس تيوريك وكنشوفوا يعني شكون اللي كبير فيهم. كنديروا واحد كومباريزون اونتر هاد لي دو فالور هادو. كنلقاو هنا باللي راه puisque l'IS théorique est supérieur à la cotisation minimale, donc l'IS du 2017 هو يعني 87,500. كنشوفوا شكون اللي كبير في هاد الجوج. اللي كبير فيهم في لا كوتيزاسيون مينيمال ولا l'IS théorique اللي كبير فيهم فهو اللي كيولي l'IS du ولا لامبو دو. داكور. اللي كبير فيهم هو اللي كنخلصو، هو اللي كنعتبروه لامبو دو. l'entreprise dispose donc un excédent de l'IS sur la cotisation minimale. ويعني ملي كنحطوا اللي كبير فيهم كنحددوه باللي راه هو l'IS دو. دونك خاصنا ضروري نبينوا ليكسيدون ديال كل واحد فيهم. مثلا الا كانت لا كوتيزاسيون مينيمال كبر من l'IS تيوريك فكنحطوا هذه الملاحظه هذه باللي راه ليكسيدون ديال ليس تيوريك على لا كوتيزاسيون مينيمال هو الفرق بيناتهم. مثلا في هذا الكيس هذا عندنا 68,585. كالعكس كذلك كنحطوا نفس الشيء، يعني ضروري خص نبينوا كل واحد فيهم شحال باش فايت الاخر. داكو. كنحطوا هذه الملاحظه هكا حيت غنحتاجوها من بعد. فين غنحتاجوا هذه الملاحظه هذه؟ غادي نحتاجوها في هذه لا غومارك. ما تشتتوش معايا في هذه لا غومارك هذه، بقاو مركزين ديما. داكو. يعني هذه لا غومارك اش كتقول بلي لا كوتيزاسيون مينيمال بي او تيتر d'un exercice déficitaire ainsi que l'excédent de la cotisation minimale sur le montant de l'impôt dû au titre d'un exercice donné. La cotisation minimale اللي تخلصت في واحد l'exercice اللي كان عندنا ديفيسيتير، يعني اللي كان عندنا فيه خساره وخلصنا ولكن خلصنا لا كوتيزاسيون مينيمال. داكو. ولا واحد l'exercice اللي لقينا فيه بلي راه لا كوتيزاسيون مينيمال دايزه
لي هيستوريك. داكور، لقينا بلي راه لي هيستوريك يعني كيساوي واحد المونطون، ولكن ملي حسبنا لا كوتيزاسيون مينيمال لقينا بلي المونطون تاعها كبر من داك لي هيستوريك. داكور، قال لك sont imputés sur l'excédent de l'impôt dû sur la cotisation minimale exigible au titre de l'exercice suivant. قال لك راه هادو يعني كيتعتبروا كوم كريدي دامبو ياك اللي كنقصوهم يعني في الحاله ملي كيكون عندنا واحد الربح اكثر، كيكون عندنا واحد الربح ولا واحد اللي يسدي اللي هو اكثر من لا كوتيزاسيون مينيمال في العوام الجايين. داكو، هاد غادي نديروا واحد ليكزومبل يعني باش نعاود نشرح نسيقها بطريقه اخرى. يعني يقدر مثلا لونتربريز عندها واحد العام خسارات ياك عندها ديفيسيت، ولكن ملي جات حسبات لا كوتيزاسيون مينيمال، هاد لا كوتيزاسيون مينيمال هاد لا كوتيزاسيون مينيمال لقاتها بلي راه عندها واحد المونطون مهم، مثلا عندها شي مونطون يعني كبير. دونك اش كدير؟ فهي مفروض عليها تخلص داك لا كوتيزاسيون مينيمال، ولكن داك لا كوتيزاسيون مينيمال اللي خلصها هي كتعتبر بحال يعني كنقول له يعني هي ظلمات داك لا كوتيزاسيون مينيمال، يعني هي عندها الخساره وخلصها. دونك في هذه الحاله بحال يعني مظلومه بحال هذا الشكل هذا، ولا يعني ما خرجش هذاك الحساب. داكو، ولكن داك لا كوتيزاسيون مينيمال اللي خلصها اش كتقول لها ريتا؟ كتقول لها احسبيها بحال واحد الكريدي دامبو، خلصيها دابا ولكن تساليها. داكو، يعني الانتربريز غتولي تسال داك المونطون تاع العوام الجايين. الا جاب الله لقات راسها في شي عام باللي راه عندها واحد البينيفيس وحسبات لي تيوريك ولقاتو باللي راه هو كبير من لا كوتيزاسيون مينيمال يعني بواحد المونطون اللي يكفي اللي غيكفي اننا تغطي داك الكريدي دامبو، ففي هذه الحاله غادي تستافد من داك الكريدي دامبو باش تامبوتيه. واخا دابا ما نعقدوش الامور مزيان، غادي ندير واحد المثال على هاد ليكزارسيس نيت باش تفهموا معايا مزيان. ولكن هاد الكريدي دامبو راه هاد الملاحظه كما قالوا هنا à défaut de cet excédent ou en cas d'un excédent insuffisant le reliquat de la cotisation non imputé peut être déduit de montant de l'impôt au titre des 3 exercices suivants l'exercice ayant fait l'objet de paiement de la cotisation. ولكن هاد الكريدي دامبو هذا راه عندنا الحق نستافدوا منه لمده 3 سنين، الا فات عليه 3 سنين راه ما كنستافدوش منه باقي. داكور، دونك تضيع فيه لونتربريز. واخا نكملوا على الاكزرسيس هذا ونعطي واحد المثال في الاخر. دونك قلنا سوسيتي كوبا راه عندها في لا كوتيزاسيون مينيمال 18915 ولا عندها في لي هيستوريك 87500. دونك لي سدي اللي غادي تخلصوا هو 87500 حيت هو اللي كبير. داكو، غادي نجيو يعني الحاجه اخرى نبينوها هو انه لو في هاد ليكزامبل هذا لقينا بلي راه الريزولتا فيسكال كيساوي 437500 لي هيستوريك 7500 لا كوتيزاسيون 18513. دونك ليكسيدون ديال ليس على لا كوتيزاسيون مينيمال هو 88500 موان يعني 18915 اللي كتساوي 68585. داكو، اذا في هذا العام هذا لقينا بلي راه لا سوسيتي لامبو دي راه فايت لا كوتيزاسيون مينيمال بواحد المونطون اللي هو 68585. داكو، فرضا على حسب هذه الملاحظه هذه فرضا انه في العام اللي فات في 2016 ياك لقينا واحد الريزولتا فيسكال ديال مثلا 487500 ياك، ولقينا لي هيستوريك هو نفسه يعني 87500، ولكن لا كوتيزاسيون مينيمال اللي تخلصت في 2016 كانت 90915. داكو، في هذه الحاله هذه راه لونتربريز يعني بحال قلت دارت واحد البينيفيس، الضريبه اللي كانت غتخلصها على هذا البينيفيس هذا هي فقط 88500، ولكن ملي حسبت لا كوتيزاسيون مينيمال لقيت بلي غتخلص 90915. في هذه الحاله هذه يعني ما خرجش هذاك الحساب، يعني حققت يعني بحال قلت غتخلص شي حاجه اللي اكثر من داك البينيفيس اللي حققت. داكو، في هذه الحاله اش كدير؟ فهاد الفرق هذا كتقول لها ليطا بلي راه عندك الحق، كتقول لها ليطا راه بلي راه عندك الحق تحسبيها كوم ان كريدي دامبو ياك، وفي العوام الجايين نقصيها في الحدود ديال 3 سنين. في هذه الحاله كيفاش غادي نطريطيو هاد لوبيراسيون هذه؟ غادي ناخذوا نشوفوا ليكسيدون ديال هنا راه قلبتهم، خص يكون ديال ليس على لا كوتيزاسيون مينيمال اللي كيساوي 90000 داكو 915 ناقص 87500 اللي كيعطينا 3000
و415. لا هما هادو بالضبط ما قلبتهمش. دونك لا كوتيزاسيون مينيمال على ليس اللي كيعطينا 3415. هاد 3415 راه كيتعتبر واحد الكريدي دامبو. داكوغ هاد الكريدي دامبو فين غيتنقص؟ امتى غنقصوه؟ اذا هنا في هاد ليكزيرس هذا ملي حسبنا بلي راه سوسيتي كوبا عندها 87500 هو اللي يسدوه، راه غادي نجيو لهنا داكوغ غادي نقصو منها هاد 3400. هاد 3415 نسيليكسينوها بحال هكا 3415 اللي كتعتبر ان كريدي دامبو. داكوغ في هاد الحاله هادي شحال غادي يعطينا لا ديفيرونس؟ دونك في هاد الحاله هادي الفرق غادي يعطينا واحد المونطون ديال 84000 داكوغ و 85. باردون واحد المونطون ديال 84000 و 85. دونك هذا هو المونطون اللي غادي يعني هو المونطون يعني لامبودي داكوغ، حيت نقصنا منه واحد الكريدي دامبو ديال العام اللي فات داكوغ. اذا هذا هو اللي غادي يولي لامبودي. ولكن ديما نردو البال نعطيكم حاله اخرى علاش كنديرو حنا كنبينو هاد ليكسيدون. هاد الملاحظه كنبينوها ديما بالنسبه علاش بيناها في 2017 باش نشوفوا هاد باش نقارنوا بينها يعني وبين العام اللي فات. الى مثلا هاد العام لقينا مثلا في 2017 لقينا بلي راه ليكسيدون ديال ليس على كوتيزاسيون مينيمال مثلا كيساوي هير فرضا كيساوي مثلا 2000 درهم، كيساوي 2000 درهم. فهاد الحاله هادي كيفاش غنديرو؟ فملي لقينا بلي راه في 2016 عندنا واحد ليكسيدون ديال كوتيزاسيون مينيمال سور ليس يعني كيساوي 3415، فما عندناش الحق نقصوا سوى هاد 2000 داكو. لاننا يعني في ليكسيدون ديال ليس سور لا كوتيزاسيون مينيمال عندنا فقط 2000. دونك غادي نقصوا غير هاد 2000 هادي. ديما كنقصوا على ليميت ديال ليكسيدون دو لي سور لا كوتيزاسيون مينيمال ديال هاد العام يعني في ليكزيرسيس اكطويل داكوغ. يعني في هاد الحاله هذا اش غنديروا؟ غادي ناخذوا غير هاد 2000 داكوغ. هاد 2000 هي اللي غادي نقصوها غادي نديروها بلاصه 3000 داكوغ اللي كتعطينا واحد المونطون ديال يعني 85500 داكوغ. ولكن داك الفرق ما بين هادو يعني كنشوفوا شحال بقى هاد 2000 هادي يعني غتبقى واحد يعني 1450. دونك هاد 1450 فكتعتبر واحد الكريدي دامبو اللي غادي نقصوها في العوام الجايين داكوغ. اذا هذا باقي كنتسالوه يعني هاد المونطون هذا يعني واحد الكريدي دامبو اللي باقي كنتسالوه. وإلا جاب الله حنا في نفس الحاله في العام الجاي يعني لقينا عاوتاني بلي راه ليس يعني ليكسيدون ديال ليس سور لا كوتيزاسيون مينيمال راه يعني كثر داكوغ كثر عاوتاني، راه غادي نقص عاوتاني هاد المونطون هذا الا كان هاد ليكسيدون كافي داكوغ. داكشي اللي كتقول هاد الملاحظه هذه بالضبط. يعني كنتمنى انكم كنتوا يعني تكونوا فاهمين هاد الملاحظه هذه، لانه الا كان مثلا يعني الطريقه باش كندوزو هاد يعني ليكيداسيون دو لامبو يعني فكنوقفوا في هاد الحد هذا داكوغ. يعني ملي كيقول لكم احسبوا ليس تيوريك فكنوقفوا عند هاد الحد هذا. يعني هاد الحد هذا الفوق يعني من هنا الفوق هو اللي يعني اغلب المراحل يعني اللي داكشي اللي كيتكرر في ليكزيرسيس فكيكون يعني كيوقف هذا الحد هذا داكوغ. ولكن الا جاب الله حطوكم في هاد ليكا هادو اللي ناقشنا فيعني هاد الملاحظه هذه هاد الغمارك هذه يعني فهي مهمه جدا باش تكملوا يعني لي زيكزيرسيس. الا جاب الله حطوا لكم يعني دي غمارك بحال هادو قال لكم بلي راه لا سوسيتي راه كان عندها واحد لا ديفيسيت يعني واحد ليكسيدون ديال لا كوتيزاسيون مينيمال سور ليس في العام الفايت. دونك كيدخلوا لكم في لي ديتاي بحال هكا. دونك في هذه الحاله غادي تحتاجوا هذه الملاحظه هذه. يعني كنتمناو يعني الحاجه اللي صعيبه شويه في هاد ليس هذه هي هاد لا بارتي بالضبط داكوغ، هي اللي
يعني بزاف ديال الدراري كيلقاوها بلي معقده شي، ولكن فقط هي كتبغي شويه ديال التركيز انك تستوعبها وتفهمها مزيان، وراه نفس الحوايج ديما اللي كيتعاودوا. داكور، كنتمنى انكم فهمتوا هذا البارتي معايا مزيان. اذا ندوزو في ليكزارسيس الجاي ان شاء الله باش نهضروا على البيمون اي لا ريغولاريزاسيون دو لامبو. ما تنساوش اخوان الاخوات تابوناو في لاشين وتبارطاجيو مع لي زامي تاعكم، وما تنساوش تضغطوا على اللايك، واللي عنده اي استفسار واي تساؤل يعني يكتبهم في لي كومونتير. داكوغ، واللي عجبو كذلك يعني الفيديو شي كلمات شكر في لي كومونتير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.